نروحو نديرو مع بعض قوارب الباذنجان بالخضر gratinés في الفرن. نجيب حبيبه تاع باذنجان، نخيروها شوية كبيره، نقطعوها بهذا الشكل ونفرغوا لها القلب تاعها، نحي لها كامل هذاك القلب بالمغرف كيما راكم تشاهدون، ونديروا حوالي 5 حبيبات ولا حسب افراد العائله. قطع الباذنجان تاعي كامل بنفس الطريقه. نجيب سنيوه اللي تروح للفرن، درت لها papier cuisson وحطيت ولا استفت الباذنجان تاعي كامل صغير داير، درت لها شوية تاع زيت ورميتها في الفرن طيب 180 درجه ونخليوها. من جهة واحدة اخرى جبت مقلة تاعي، درت فيها شوية تاع زيت، عشيت شوية هذاك القلب تاع الباذنجان وقليته، نخليه يتقلى مليح حتى يطيب، وزدت درت له زوج حبيبات تاع طوماطيش مقطعين مربعات، سنينات تاع توم مرابين. بالنسبة les épices عندي ملح، فلفل الكحل، شوية تاع كمون وشوية تاع بابريكا اياكري. هنا كيما راكم تشوفوا الباذنجان تاعي كيفاش طابت وتحمرت الله الله. نجيب la farce اللي كنت طيبتها نديرها كامل في الباذنجان تاعي في القلب تاعها، نعمر كامل الباذنجان ونجيب موتزاريلا، fromage mozzarella ولا اي فروماج عندكم، حطوه كامل من الفوق ورميوها في الفرن تتكراتينا. هنا كما راكم تشوفوا خدات اللون الذهبي وراهي حاضره معايا. وصلنا نهاية الفيديو، ما بقى لي غنقول لكم ما تنساوش j'aime، abonner و partage. سلام.